السلام عليكم. هلا والله حبايب قلبي. اليوم فيديو يشرح لكم على المتحول جوجو. طبعا اللي يطلبون منا هذا الشيء، اليوم راح نشرح لكم قصة المتحول جوجو بالتفصيل. اول شيء صلوا على سيدنا محمد، الصلاة بعشرة لمن يصلي على الحبيب محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا. راح نشرح لكم قصة عن شنو جوجو، شنو عائلة جوجو، شقد مواليد جوجو، اين كان يسكن جوجو، يوم طلع خارج العراق، يوم ترجع للعراق، تفاصيل كاملة نشرح لكم. خليكم ويانا ولا تنسون اللايك والاشتراك لنستمر اكثر واكثر. طبعا المتحول جوجو هو ولد اسمه عبد الله عبد الامير. عبد الله عبد الامير كان يسكن في بغداد، اب وام عراقية. توفوا ابوه وامه 2013، طلع خارج العراق لدولة امريكا. كان يسولفون عليه مبتز الى درجة، مبتز الى درجة، يبتز شخصيات كبار وناس كبار لحد ما قدروا يسيطرون ويخلون واحد يتعرف عليه وتقع مسيرة حب هو وياه. 2022 رجع للعراق عبد الله عبد الامير. بعد رجوعه للعراق خلال 15 دقيقة لزموه. ورا ما لزموه حكموا عليه ب 15 سنة. جوجو من مواليد 1991، 2013 طلع خارج العراق. طبعا توفى قبل يوم او يومين. التواصل الاجتماعي ضجة اعلامية صارت، ناس تقول سكتة قلبية، ناس تقول معاد، ناس تقول غير شيء. طبعا الحد هاي اللحظة ما حد يعرف شنو وفاة جوجو. هاي كل التفاصيل، وسلامي لشكو واحد يتابعنا. اخوكم نسر العراق منوعات، تحياتي.